السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني. عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. سلسلة كحك العيد النهاردة بقى هنعمل مع بعض كحك العيد الدايب. بصوا الكحك ده مش ناعم قوي ومش اللي هو خشن، يعني ناشف تمام. مقادير دي مظبوطة جدا. لو هتعملي على الطريقه ديت اعملي زي ما بقولك كده ونفس المقادير دي. اللي انا جايباه ده محلب 2 محلب، ازازتين كده محلب. ده محلب بيجي من عند العطار، بيخلي ريحه الكحك تحفه. يا اما يجي ناعم يا يجي خشن زي ما انت شفتيه كده. حب وانا بعمله في الهون اللي بعافيه شويه ده بتاع ستي الله يرحمها. بصوا انا كنت الاول بقدح السمنه. انا حاطه سمنه بلدي على سمنه جنه. حلو. حاطه 2 كيلو لل4 كيلو دقيق، وحاطه بتاع نص كيلو او ربع كيلو كده بلدي. حلو كده. يبقى 2 كيلو وربع على ال2 كيلو على ال4 كيلو دقيق. هنخل هنا ال4 كيلو دقيق معاكم عشان لو في اي حاجه في الدقيق مش كويسه ولا حاجه تطلع معايا. وهحط ذره ملح كده شويه صغيرين، يعني سنه عن الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ما بكترش يعني ملح فيه. حلو. بقلب بقى الملح بالدقيق كده عشان واحنا بناكل ما يبقاش فيه بقنا حتت ملح. ده اقل من ربع كيلو سمسم ابيض. انا بجيبه ابيض لان كده كده مع السمنه المقدوحه السخنه مع الحراره بتاعه تسويه الكحك بيحمر. بصوا هنزل هنا بقى. بصوا السمسم اصلا احمر، شايفين؟ طبعا السمنه سخنه جدا قادحه. انا عملتها مقدوحه علشان خاطر دول 4 كيلو ما شاء الله، فهيقعدوا معايا فتره. فما حبيتش ان انا اعمله على البارد يبوظ مني. هنزل بقى بالسمنه تدريجيا كده، وهقلب بالمعلقه الكبيره ديت علشان السمنه سخنه جدا لحد ما تبرد العجينه تبرد. وهنزل بايديا ابسس، مش هعجن هبسس. بصوا كنت بظبط الاضاءه بس عشان العجينه تبان كويسه. بصوا هفضل اجيب من تحت كده الدقيق، وكل ما هلاقي دقيق هكب عليه السمنه. السمنه دي مخلوطه سمنه زبده بلدي على سمنه اللي هي جنه. تمام. هنا جوجو كانت بتجيب لي نص كيلو لبن عشان اعجن بيه، ما كانش عندي لبن. بعت جابت لي لبن يعني علشان اخمر بيه الخميره. بصوا هنا بقى ببسس تمام، مش بعجن، انا ببسس بتوه العجينه في السمنه. الكحك ده والله العظيم طلع عسل مظبوط. بصوا بالشعره، يعني لو فرن ولا الاماكن الكبيره اللي بتعمل والله ما هتعمل زيك يا ام مصطفى. ايوه انا واثقه في نفسي يا جماعه، مش غرور بس ثقه في النفس. ما شاء الله طلع جميل جدا. بصوا هفضل بقى اقلب في الدقيق، اجيب اللي فوق تحت واللي تحت فوق لحد ما اخلي العجينه كلها عباره عن سمنه كده، مفيش دقيق خالص، مش عايزه اشوف دقيق. بصوا بجيب كده وعلى ايديا كده. بصوا طبعا اكيد كلكم اساتذه. هنيجي هنا بقى، انا كده خلاص خلصت كله. هجيب بقى التذكرتين الخميره. ال4 كيلو حطيت لهم تذكرتين خميره فوريه. احلى حاجه تخمري فيها الخميره البرطمان، هيخمر معاكي في ثواني مش في دقايق. هحط على معلقتين الخميره معلقتين سكر وكوبايه لبن دافيه مش سخنه، لان لو حطيتي الخميره سخنه على اللبن سخن قصدي على الخميره هتبوظ. بصوا هنا هرج بقى كده مفيش ثواني وهلاقيها. بصوا كأنها هتفرقع والله العظيم، خمرت على طول يعني. وده الحمد لله خلى العجينة معايا جميلة جدا. هنا بقى انا كنت غليت اللبن وحطيت عليه المحلب. فاكرين المحلب اللي انا طحنته معاكم؟ حطيته على اللبن وهصفيه بقى. هكب اللبن ده على العجينة بس بالمصفى كده، وهعجنه بقى كله في بعضه. بصوا انا مش بعجن برضو، مش بعجن زي ما بعجن العيش والرقاق، لا، انا بدخل العجينه في اللبن كده، بقلب كله في بعضه، بتوه كله في بعضه. بصوا بجيب من تحت ادخل فيها. فاهمين؟ الكحك ما بيتعجنش. برغي كتير، انا رغايه رغايه، بس لازم اوصف لكم انا بعمل ايه. طبعا مش صم وبكم وعم. بصوا هنا العجينه خلاص تمام زي العسل. بصوا السمسم غطيتها بقى بكيس رمضان كريم. وهنيجي بقى للخلطة او الحشو بتاع الكحك. احنا بنحبه بالعجوة. عجوة دي معلقة سمنة بلدي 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 سايحة جاية من الفلاحين، وشوية سمسم ريحة موز بتتحط على الكحك يعني. بصوا هفضل اعمل بقى كده لحد ما اخليها عجينة. عارفين يعني ايه عجينة؟ الجوت طبعا لازم تحطي ده في اي حاجة. قلت لها خدي انتي بقى كده اعملي كده كورس وغنطوطه قد البلي كده على قد ما هنعمل الكحكايه. بصوا قمر يا نسيم الله، ماما جميل. لازم تحطي ايدها في كل حاجه وتبقى الحاجه عسل كده من ايديها السكره الجميله دي. طبعا ما سويتش معاكم الكحك، ما جبتش تسويه الكحك لان انا كنت بعمله عند واحده جارتي وما نفعش ان انا اصور.
بس صورته لكم بعد ما طلعت من تحت من عندها يعني. وده كان منظر الكحك، عسل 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 عسل، والله العظيم كان زي الفل. بصوا كحكايه دايبه دوب كده، وكحكايه عسل ما شاء الله. كل سنة وانتم طيبين، يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ولو عجبكم الفيديو وعجبتكم فيديوهاتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اي جديد. وما تنسيش تسيبي لي تعليق حلو زيك، تقولي لي بتتابعيني منين وعجبك الفيديو ولا لا. وكل سنة وانتم طيبين. وبصوا الكحك الجميل تحفة، تسلم ايدك والله يا بنتي يا ام مصطفى. بصوا الكحك، بصوا الجمال. يلا اشوفكم على خير في فيديو جديد، ومع السلامة.